السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله، تكونوا في احسن الاحوال يا ربي وتكونوا بخير وعلى خير. خوتي خواتاتي كاع اللي كيتفرج فينا وعندنا في القناه، مرحبا والف مرحبا. ما تنساوناش الله يجزيكم بخير باللايكات ومشاهدة كامله، واللي ما مشاركش في القناة يشترك معنا باش الاسرة ديالنا المغربية تكمل ان شاء الله ونكونوا كلنا بنات البلاد، حيت انا اسم قناتي بنت البلاد، بنت البلاد، نكونوا بنات البلاد وولاد البلاد طبيعة الحال اللي كيشرفوا المغرب. اليوم غادي نهضروا على الصدقة اللي دايرين عائلة سعاد، وهي نارين المفرقع، ويا المفرقع هاد النهار غادي تفرقع، والبارح كارثة وهاد الصبحية كارثة، ويا العالي ويا العالية كي دايرة المهمة. الله يلا خوتي خواتاتي، شكون اللي ما توحش هاد الاجواء ديال العائلة والحباب وديك الماكلة ديال العراس ولا ديال الصدقات؟ وناري شحال زينة البنات، وحق الله تعالى تعرفوا ريوقي كيسيلوا عليها. كذب عليكم، انا توحشت الماكلة ديال العراس وتوحشت العراس. ما نكذبش، انا نقول صراحة. خوتي شكون اللي توحش الزيتون والبرقوق؟ حنا كنديروا الزيتون وجاده كنديروا الزيتون مع البرقوق. شكون اللي توحش اللحم ديال الولايم؟ شكون اللي توحش بزاف ديال الحوايج تاع العراس، السفه تاع العراس؟ سبحان الله، واخا نطيبوهم اخوتي في الدار الله ما يجيو بحال ديال العراس، وحق الله تعالى ما يجيو. وانا البنات ملي كنمشي هكا للعراس من بكري من زمان كنموت على الدجاج محمر، surtout الا كان شي طيابه كتصرع الدجاج، ونموت على الدجاج محمر ديال الولايم كيف ما كان. انا بعدك الصراحة كنموت على الماكلة ديال الولايم، سواء كان عرس سواء كان صدقه سواء كان موت، انا حتى الموت كناكل فيها. ربي كيعطيني واحد الشهية محلولة. واخا يشوفوا، واخا يديروا غير الطعام، يديروا غير كسكسو كما نقول حنا جهة الشرقية نقولوا الطعام، ولا يديروا ديك الشوربة ديالنا ديال وجاده، وناكل ناكل ونبكي en même temps. المهم ديك الاغنية اللي كنا غنيوها بكري، امين نشوف القصعه نبقى نبكي وعنقيني يا مغيرفتي، هادشي عليا خوتي. انا واخا البكا كناكل، ما عرفت ربي عطيني هادشي الله اعلم بعلمه، ولكن الماكلة د العراس كتجي خطيرة خطيرة والله. واخا طيبي دجاج محمر في دارك ولا تديري الولي ما كاش، المهم كيما دار لك عرضوك اجي تاكل. المهم خوتي خواتاتي الحمد لله الاسرة مجموعة، سعاد سميرة الوليدات دار الشاوي الحباب وصحاب القنوات. هاد الليلة غتزردوا، ايوا زردوا وتفكرونا حتى حنايا اللي بعاد عليكم صحاب الجالية. ايوا بصحتكم بصحتكم، تاكلوا بالصحة والهنا ان شاء الله. ايوا هاد العشية غادي اليوتيوب غادي يتبلبل، غادي يتبلبل ب les vidéos، ما كان غير ارا برع وارا فرشخ. وهاد الليلة المفرقع يهزو بلا رياح، وهي العالية شدوني طلقوني. خوتي واش في خباركم المفرقع مشى لدارهم وجراو عليه؟ واش في خباركم المفرقع مشى لدار باين سميرة وجرى عليه باين سميرة؟ حق الله تعالى الى هضره من الصامم. مشى هو وديك بنته المسخوطه ديك صغيرة، مشى وقالت لهم ديك الكبيرة سيروا شوفوا نتوما بعداك انا عاد ردوا عليا الخبار، وجراو عليهم وما استقبلوهمش وداروا لهم واحد المسخه واحد التمرميده ديال الله الحد. الصراحة خوتي يستاهلوا، لانهم هما اللي وصلوا سعاد لداك الشيء مسكينه. وقال لك اسيدي عيط لهم في التليفون وقال لهم شحال بغيتو نجيب لكم ديال السكر، زعما شحال من كرتونة. قال له باها ودي عطينا غير اتساع، اودي ما تجي عندنا ما نجي عندك، اودي الله يسهل عليك. وراكم عارفين با محمد يهضر بهضره باحترام الصراحة. ايوا نعم اسيدي نعاود لكم اخوتي خواتاتي. ايوا قال لك اسيدي ما بغاش يسمع، راكو عارفين هو راسو قاصح. انا العجب في بنادم وحق الله تعالى العجب، الواحد كتشوفو في الفيديوهات في اللايفات في شكل وفي الخفاء في شكل. المهم مشى عنده هز ديك القرشاشه ديالو وهز ديك المسخوطه الصغيرة ودارها باش زعما يأطر. قالوا له ودي سير في حالك. اودي سير في حالك، هاد النهار ما احنا ما مسالين لكش. قال لهم بغيت نشوف سعاد، بغيت نشوف مرتي، راها باقا مرتي. قالوا له سيدي مرتك راها طلقاتك هادي 3 شهور ولا 4 شهور. وراه فعلا سعاد راه قالت له راك مطلق طلاق ثلاث طلقات. الله هاد النهار غادي نضحكوا صافي. المهم يا ودي، قالوا سير في حالك يا ودي، خلينا نحترموك يا ودي، خلينا نحترموك. قال لهم والو، انا باقا مرتي وما طلقتهاش وما تحكموش ليش في مرتي، وانا سعاد وسعاد حلي الباب. قال لك بقى يزقي في الزنقة. المهم وعروقاتو يسيلو وهو لابس ديك العباية، واحد الشوهه، واحد التبهدايل، واحد الفضيحة. وفي التالي قال لهم بغيت نشوف ولادي. قالوا له ولادك ما صرفش عليهم العام كامل، ودابا عاد بغيت تشوفهم. ايوا بقى يسلم على با محمد في يديه وقال له انا عبد مشرط الحناك، انا هبط لك نسلم لك على رجلي. قال له با محمد ما سلم على رجلي ما والو، سير بيننا وبينك القضاء، بيننا وبينك المحاكم. قال له با محمد وسعد الشيطان حشومه تقول للراجل كبير نسيبك الكلب في اللايفات وغدا عليه تمشي تركع له عند الرجلين وتبوسهم له. الله يستر بنادم كي داير. المهم المفرقع تبهدل البارح في ال live اللي بنتو فضحاتو عند الزروالي، وزاد تبهدل هاد الصبحية وملاهين مع الذبيحة والتوجاد وكل شيء. المهم نايضه قرباله وسعاد لابسه ومعدله ولات الحمد لله شوية تهدر، اللهم لك الحمد. وخوتها دايرين بها ومينتها وبوها الله لا يخطي والديها عليها. صراحة الوالدين هما كل شيء، الا مشاو الوالدين اخوتي مشى الدنيا خلا صافي. والحمد لله، والله يجعل ربي يخلف لها في دوك الوليدات. نتمناو من الله عز وجل انه دوك الوليدات يكونوا الذرية الصالحة لسعاد ويخلفوا لها داك الشيء ما ضاع، لانه دوك العقات تابعين غير المكياج والسروال مزيار وبزاف ديال الحوايج. الله يهدي ما خلق وصافي. ايوا نتمناو من الله عز وجل انه ربي سبحانه يخلف الخير في دوك جوج وليدات، امين وادم على ما اظن انه سميتهم. هذوك غير ملائكة مساكن صغار وهزوا هاد المشاكل وشافوا، ولكن ذنوبهم على باهم، ذنوبهم على المفرقع، علم ترم، علم ترتر، ام الفخاض. قال لك اسيدي انايا راني قوي قوي، انا قوي. شتو هو غير شوية يزندولو شوية، غير شوية يزندولو، هو راه ما عندوش شخصية، غير شوية غزازينو تقول له ديروا ديروا حنا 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 حنا، يخرج يتفرقع في اللايفات. قالوا لي على ما سمعت البارح خوك جاك ولا جاك باك ولا ما عرفت بحال هكا شي اسم ما عرفاتوش. زيد على ذلك مع عويشه الرويبيله حتى هي ملي ما تشربش دواها كتكون مع المفرقع، ملي كتشرب دواها عيشه الرباله كترجع مع سعاد وسميره. المهم ماشي مشكل. قال لك سيدي معايا واقفين، واش انت ديما توقفوا معاك غير النساء، غير النساء، ما تقدرش تعيش بلا نساء. par exemple ملي كنتي مع سعاد، سعاد كانت كتحامي عليك، سعاد كانت كتاكل الدق، كانت كتصرف، توكل، تشرب، تخلص الدار، طوموبيل. ملي رميتي سعاد جبتي المسخوطه بنتك واكله عليك الدق. ملي مشات بنتك عاوتاني جبتي غوزايزين وتاكل عليك الدق. دابا عاوتاني زدتي الروباله حتى هي في بحال والو. تزوج اخوتي بالروباله. لا الروباله مزوجه، نعرفها انا بلجيكا معايا. الروباله راها بنت مدينتي، الروباله تسكن هنا في لياج معايا، ولكن هي مزوجه وعندها بنيته كبيرة ما شاء الله. ما عرفتش الروباله كيفاش مشات في هذه القصة ديال المفرقع. الروباله كدير بحال داك المثل ديال خالفت وعرف، راه هكا كانت مع البدوية ملي كانت مع يونس مربوحه، هكا كانت كتدافع على البدوية. خرجت واحد الوقيته البدوية وعطاتها من نقي خيار، ما خلات ما عيشه الروباله كدير ديك القضية ديال خالف تعرف، مع انها راه كانت عاوتاني مع ضد عقوق الوالدين. فراجل اسماء بيوتي وعجوزتها راه كان جاية مع الاب والام وجاية ضد احمد ولدهم، وما عرفناش دابا كيف راه كتساند عقوق الوالدين، والله اعلم. ولكن كل واحد عنده النظرة ديالو ونظرتها تحترم. هادشي اللي خصنا نقولوه خوتي خواتاتي. المهم المفرقع تبهدل هاد النهار، يتفرقع هاد النهار، يتفرقع بالفقصه والمحاين. وغادي يشوف الفيديوهات في اليوتيوب. شوفوا هاد النهار اليوتيوب غادي يتبلبل بالفيديوهات ديال الدراري والبنات ديال اصحاب القنوات، غادي يتبلبل اليوتيوب. وعقل الهضرة اللي قلتها لكم اخوتي خواتاتي، ما تنساوناش باللايكات كما العادة، الله يجزيكم بخير. واللي ما اشتركش معنا يشترك في القناة. وهذا النهار الفيديو شوية فكاهي ضحكت فيه لانه عندي هذا النهار طالع زوين. وهانتم معنا اخوتي فيديوهات جديد ان شاء الله. نسال الله الشفاء العاجل سعاد لاي واحد مريض على هذه الكره الارضية، اي واحد مريض الله يشافيه والله يعافيه والله يخلي لوليداته.